هيدا كريم سحر، من اول دهنه ما رح تعرفوا وشكم. انا امبارحه عشية عملته هيدا الكريم لاول مرة، قلت انا بدي جربها. صدقوني قمت على بكره غسلت وجهي ما عرفت حالي، كل شي وجهي نقي طلع نقي اكثر. بتجيبوا aloe vera ورقة، اذا ما في عندك استعملي aloe vera الخالص من الصيدلية. حطي ملعقة كبيرة aloe vera، حطي ملعقة فازلين كمان مليانة، حركيهم ببعضهم. حطي زيت الافوكا، زيت بذر الكتان، زيت الخروع، زيت اللوز، وزيت زيتون. حطي ملعقة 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 من كل نوع زيت وحركيهم ببعضهم، وحطي كبسولتين فيتامين E. ضلك خفقيهم لياخدوا بعضهم. اذا ما اذا او اعملي لهم حمام مائي حتى يذوبوا ببعض ويفوتوا ببعض. استعمليهم كريم ليلي، كل ليلة من عشية لبكرة، والصبح غسلي وجهك ورجعي حطي الصبح اذا بدك. صدقوني ما رح تعرفوا وجهكم تاني نهار. نهاركم سعيد. وهيدا كل يوم بتحطوه من عشية، okay؟ حتى ما تسألوني كل قد ايه بنحطه، هيدا كل ليلة من عشية. وشكلوا بالكريمات please، كل جمعة اعملوا كريم حطوه بالبراد.